الكرام، أقدم لكم أقوالا ثمينة تفيد الإنسان في حياته. فمن الأقوال الثمينة القول الأول قاله العقلاء: خير النساء الموافقة لبعلها. يعني المرأة الجيدة هي توافق بعلها. قال العقلاء: أشرف الملوك من لم يخالطه بطر. يعني أفضل الملوك الملك الأفضل، الملك الشريف الذي لا يخالطه بطر وكبر. قال العقلاء: خير الأخلاق أعونها على الورع. يعني الأخلاق الفاضلة تعين على الورع والتقوى. الناس بالناس ومن يعن. معنى هذا القول: الناس لابد لهم أن يخالط الناس، والرجل الذي يعين أحدا ويعين الناس في الأمور فذلك الرجل أيضا يعان. قال العقلاء: الحمق داء وما له دواء. يعني الحماقة، الجهالة مرض عضال لا دواء له. قال أحد العقلاء: ملكت نفسي لو ملكت منطقي. معناه لو ملكت منطقي لملكت نفسي، فلما لم أملك منطقي فلم أملك نفسي أيضا. قال العقلاء: من خان خانته الكرامة. يعني الخائن لا ينال الكرامة. قال العقلاء: ولا ود بلا سبب. يعني الود يتعلق بالسبب، لا يود أحد بلا سبب وبلا أي وجه. قال عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه: إن أول مركب صعب. في كل شيء أول مركب صعب. قال محمد بن يزداد الكاتب: إذا لم تستطع أن تقطع يد عدوك فقبلها. يعني إذا لا تستطيع أن تقطع يد عدوك ولا تستطيع أن تضره ولا تستطيع أن تذبه عن نفسك فعليك أن تقبل يده ليصير صديقا لك، فبعد صيرورته صديقا لك يمكنك أن تنتقم منه. قال العقلاء: الشح من ضعف اليقين. يعني الرجل يكون ضعيف اليقين فهو يشح، يبخل، لا ينفق. قال العقلاء: إن صحبة الأشرار ربما أورثت صاحبها سوء الظن بالأخيار. معناه لا تجالس الأشرار
فإن مجالستك الأشرار هذا يورث سوء الظن بالأخيار والأفاضل، كما قال المتنبي: إذا ساء فعل المرء ساءت ظنونه، وصدق ما يعتاده من توهم.